محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. على بركة الله سنبدأ وقائع مناقشة الباحثة سحر سامي السادات أبو السعود النشار. وقبل أن نبدأ المناقشة أرحب بالأستاذة الدكتورة رهاب، أستاذ بكلية التربية جامعة المنوفية، وسعادة الأستاذة الدكتورة ناهد من العلماء المتميزين علما وخلقا، ويعني احنا بنبارك لها على حدث سعيد جدا حصل من شهر او 2، ويبدو ان احنا وشنا حلو عليها ان شاء الله. دايما الحمد لله. وكذلك برحب باستاذه الدكتوره مربط صالح حديدي، استاذ المناهج وطرق التدريس بالكليه. الاستاذه الدكتوره مربط صالح حديدي، استاذ دكتوره في قسم المناهج وطرق التدريس اللغه الانجليزيه. وطبعا الاستاذه الدكتوره مربط غنيه عن التعريف، زميلة عزيزة وأستاذة متميزة، وإحنا بنسعد دائما إن سعادتها بتشاركنا في الإشراف، أو أنا بشرف معاها، و يعني شكرا جزيلا للجهد اللي بتبذله معانا دايما. برحب بضيوفنا الأستاذ الدكتور أحمد صلاح من المنوفية، والدكتورة رحاب جوهر زمانها جاية على وصول إن شاء الله، والأستاذ محمد منورنا هو فرحات ولينا وكل الباحثين والباحثات وأهل سحر جميعا، وطبعا زوجتي الجميلة ناس. وبإذن الله يوم جميل ويوم مبارك. والباحثة سحر طبعا من الباحثات المتميزات وعلى خلق كبير، وجهدها كبير جدا، وبنشكر يعني أهلها لحسن التربية. وعلى بركة الله هنقدم الباحثة يعني على بركة الله نبدأ في تقديم الباحثة سحر سامي السادات أبو السعود النشار، حاصلة على الليسانس في الآداب والتربية للتعليم الأساسي، تخصص اللغة الإنجليزية بتقدير عام جيد عام 2012، كلية التربية جامعة المنصورة. والدبلوم المهنية في التربية تخصص طرق تدريس اللغة الإنجليزية تقدير جيد جدا عام 2014 من كلية التربية جامعة المنصورة. والدبلوم الخاص في التربية تخصص المناهج وطرق تدريس اللغة الإنجليزية بتقدير جيد جدا عام 2015 من كلية التربية جامعة المنصورة. وافق مجلس قسم المناهج وطرق التدريس بتاريخ 25/3/2017 والكلية في 19/4/2017 والجامعة في 2/5/2017 على قيدها وتسجيلها لدرجة الماجستير في التربية قسم المناهج وطرق التدريس بموضوع استخدام استراتيجيات تدريس اللغة الإنجليزية القائمة على المهام لتحسين مهارات التحدث لدى تلاميذ المرحلة الإعدادية، تحت إشراف على سمية محمد قورة أستاذ المناهج وطرق التدريس بالكلية، الدكتورة رحاب حمادتو جوهر مدرس المناهج وطرق التدريس بالكلية. وافق مجلس قسم المناهج وطرق التدريس بتاريخ 16/2/2019 والكلية في 11/3/2019
والجامعة في 26/3/2019 على تشكيل لجنة المناقشة والحكم على الرسالة على الوجه التالي: علي عبد السميع محمد قورة، أستاذ المناهج دكتور التدريس بالكلية، أستاذة الدكتورة ناهد محمد غنيم، أستاذ المناهج دكتور التدريس بكلية التربية جامعة المنوفية، أستاذة الدكتورة بيرفت محمد صالح الحديد، أستاذ المناهج دكتور التدريس بالكلية. وعلى بركة الله ستبدأ وقائع المناقشة. وقبل أن نبدأ يعني ننبه تنبيه حازم جدا ان الناس اهلا وسهلا بكم كضيوف، انما اي حد هنسمع صوت بنت او ولد او الكلام ده مش هنا. اللي مش عارف يسيطر على الابن او بنته يتفضل ياخده ويخرج، وشكرا جزيلا، لان احنا مش هنبدا المناقشه الا لما يبان كده. سمعتم يا جماعه ولا اقول تاني؟ قاعة المناقشة زي قاعة المحكمة بالظبط. خلاص؟ انتوا الآن أهلا بكم ضيوف، بس انتوا في حرم جامعي. حرم جامعي معناها يحرم فيه ما لا يحرم في أماكن أخرى. هنبدأ. اتفضلي يا سحر في يعني ما لا يزيد عن 10 دقائق، وقدمي رسالتك وهتقدمي موضوعك وعلى بركة الله. اتفضلي. بسم الله الرحمن الرحيم. I'm Sahar Elnashar. The title of the study is using task-based language teaching strategies in improving speaking skills for preparatory school students. A statement of the problem based on the review of literature related studies and the result of the pilot studies. It's apparent that there is a weakness in the preparatory speech pupils speaking soft skills. They have problems in vocabulary, grammar, pronunciation, and fluency. Thus, the present study suggested using task-based language teaching strategies to help EFL second-year preparatory speech students to promote their speaking skills. Question of the study. This study attempted to answer the following main questions. What are the task-based learning strategies to develop preparatory schools pupils speaking skills? What is the effectiveness of task-based learning strategies in developing preparatory pupils speaking skills? Study hypothesis. This study attempted to test the following hypothesis. There is a statistically significant difference between the mean score of the experimental group and the control group on the post-speaking test in favor of the experimental group. There is a statistically significant difference between the mean score of the experimental group pupils on the pre- and post-administration of the speaking test in favor of the post one. لا صح. Purpose of the study aimed at improving the speaking skills of second-degree preparatory school pupils, finding out if task-based language teaching can improve the pupils' speaking ability. Significance of the study. The current study was significant in a number of ways, drawing EFL teachers, researchers, course designers, and the curriculum developers' attention to the importance of task-based language teaching strategies in enhancing speaking skills for second-degree pupils, providing additional information to the existing research about improving speaking skills, increasing pupils' interaction and participation in classroom activities. Delimitation. The present study was delimited to a sample of 70 second-year preparatory pupils in Elmomneen School in Al-Dakahlia. Second term textbook Hello, some task-based learning strategies to develop grammar, vocabulary, pronunciation, and fluency for second-year preparatory stage pupils.
Design. The current study adapted the quasi-experimental design that aimed at investigating the impact of using TPLT on improving speaking skills of second-year preparatory school pupils. The TPLT was used in teaching the experimental group, while the traditional approach was used with the control group. Instruments. To achieve the purpose of the current study, the following instruments were designed and used. A questionnaire to identify the speaking sub-skills necessary for EFL second-year preparatory stage pupils. A pre-post speaking test to measure the pupils' speaking skills. A rubric to score the pupils' speaking skills after the pre-post test. Resulted, the present study shows the following results. The task-based language teaching strategies used in this study, brainstorming, role-playing, and classroom discussions were effective in improving the pupils' speaking skills as a whole, and its sub-skills, vocabulary, pronunciation, grammar, and fluency in particular. Task-based language teaching strategies can improve pupils' speaking skills, but pupils of the control group who were taught through regular methods didn't achieve much progress. Recommendations. Based on the results and the conclusion of the study, the following recommendation were offered. Curriculum designers, EFL teachers, and school administrators should include more task-based language teaching strategies as a useful method to help pupils improve their speaking skills. EFL teachers should make use of TPLT and other interesting techniques inside the classroom. Ministry of Education should train service teachers on the different strategies of task-based language teaching strategies in order to help their pupils learn speaking skills. ESL teachers have to update their methods of teaching to be professional English language teachers. They should not limit themselves to the teacher guide or textbook activity. They should update the curriculum according to their pupils' needs and interests. Pupils should be encouraged to speak the target language with their classmates. ESL researchers should concentrate on the speaking skill as it is the base of language learning and should look for new trends to the English language. Management for nursery research. The present study suggested the following researches: exploring the use of task-based language teaching strategies in developing other language skills such as writing and listening at different stages, investigating the effect of TPLT strategies on other speaking skills components, such as intention, word stress, and accuracy, using online TPLT strategies to develop various language skills. Acknowledgement. My great thanks are directed first and foremost to Allah. Without the power He gave me, the accomplishment of this work would have been certainly impossible. I owe a deep debt of gratitude to my supervisor, Dr. Abdul, Qoura, for his time, effort, precious comments, and ideas. I am deeply interested for his insightful guidance, creative idea, constructive criticism, and support to every taken step of the research. He gave sacrifice and countless hours of time reading and editing my writing with the utmost patience. I would like to acknowledge his countless assistance and support through the study. He was very keen to make this work appear as best as possible. He was always there when I needed help and support. Although my time under his supervision ended, I am always proud that I had the opportunity to be his student. May Allah bless him for all what he does for the researchers. Many thanks go to my supervisor, Dr. Rehab Hamadtoh Gohar, who had limitless energy in reading and editing my writing to help me create a better product. She gave support and constant guidance that were essential to complete this work. She enriched the research with the valuable information. I owe her special debt of gratitude. I am also so grateful to Dr. Elmomneen, Professor of Curriculum.
and Instruction, Faculty of Education, Malaya University, for accepting to discuss my thesis in spite of your busy time. I am sure your valuable and rich comments and suggestions will greatly add to the value of the study and certainly enrich the field. There are no broken words to express my deep thanks to Dr. Mirfat Saleh Hadidi, Professor of Curriculum and Instruction, Faculty of Education, Mansoura University. I have been admiring here in helping, guiding, and dealing with the researchers. For me, I have greatly benefited from her valuable comments and feedback to validate the study instruments. I'm sure her constructive comments today will greatly add to the value of the study. Thank you. Thank you very much, Sahar, for very specific and to the point synopsis. And now we will start the events of this oral exam. And I'll call upon Professor Elmomneen to start discussing or examining the researcher. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. في البداية أحب أقول إن أنا سعيدة جدا بوجودي في المنصورة اللي دايما كانت وستظل بإذن الله منصورة بأبنائها ومنصورة بعلمائها. شرف كبير ليا إني أكون موجودة في تربية المنصورة. كل شكري وتقديري لأستاذي الجليل الأستاذ القدير الأستاذ الدكتور علي قورة على دعوة سيادته الكريمة ليا للمشاركة في مناقشة سحر. والحقيقة أنا مش عارفة يعني أشكر الأستاذ الدكتور علي على إيه ولا إيه. الحقيقة أفضاله كتير جدا عليا وعلى كل الباحثين. يعني أسأل الله أن يجازيه خيرا عنا جميعا. شرفت وسعدت جدا بمقابلة الأستاذة الدكتورة مرفت الحديدي. الحقيقة من الناس اللي يعني يدخلوا القلب على طول الحقيقة. يعني بشكر حضرتك جدا وبرحب بكل الموجودين. برحب بالأستاذة الجميلة الأستاذة إيناس. شرفت وسعدت جدا بمقابلة حضرتك. وبشكر دكتورة رحاب حمدتو اللي شاركت في لجنة الإشراف مع أستاذنا الدكتور علي، واللي لمسات طبعا لجنة الإشراف واضحة جدا في الرسالة. وبرحب بكل الباحثين وبأهل سحر، وإن شاء الله تكون جلسة خفيفة إن شاء الله. الله يخليك. نبدأ يا سحر. طيب معلش تسمحوا لنا بس يعني هنغير شوية في اللغة، شوية إنجليزي على شوية عربي. دي لغة الرسالة ف يعني we have to. يا سحر أنت throughout the study you used the word pupils, but in the title, and this is correct, but in the title you said students. Why? It's okay. Pupils is right. With the primary or preparatory stage, we use pupils, and students with secondary and college. But why here in the title you write students? أيوة هو السيمينار اللي بيصير. أوكي. طيب لو ما فيش إجابة it's okay. بس يعني just bear it in mind. Go to the abstract يا سحر. It is supposed that you write the title of the study here, but I think this is not the title of your study. Improving speaking skills. This is not the title, okay? It's the title of the published research. Oh, yes.
معلش يا دي بس مكتوبه قريب. الجدع ده شبيهه شويه. هي وعلى فكره يعني الملاحظات لا تقلل ابدا من قيمه الشغل بتاعك، الشغل رائع جميل. Chapter 1 on page 4 when you talk about the pilot study معايا يا سحر في آخر 3 سطور انت كاتبه أو 4 سطور. In part 2 pupils were asked to formulate the following questions. فين questions ولا انت you mean some questions. انت خدتي دي من راس السؤال في الاختبار وحطيتيه right؟ طيب بس ايه instead of the following write some. On page 6 hypotheses of the study. انت يا سحر واخده 2 groups right؟ As long as you have 2 groups, there is no need for the second one. There is no need to make a comparison between the pre and post. أنا بلجأ للفرد ده إمتى؟ When it is only one group. لازم ما قداميش غير إني make a compare between the pre and post. But if you have 2 groups, you will compare between the post test of the two groups. On page 8 في التعريف المصطلحات انت كاتبه task based language teaching والسطر اللي بعديها بتقولي task based language learning. هي teaching ولا learning يا صح؟ ولا مفيش فرق؟ teaching. اوكي. في الأول paragraph انت بتقولي it's an approach. In the second paragraph بتقولي it's a method. Is it an approach or a method? في الأول انت عارفة الفرق يا صح بين الابروتش والمethod؟ is it؟ المقصود اللي هي الطريقة بتاعت التدريس الطريقه يعني ابروتش. الابروتش ايه؟ اللي هو الاوسع من حاجه كبيره يشمل الايه؟ الاسامبشن او الثيوري ومعاها الايه؟ التطبيق. اوكي. Go to chapter 2 صفحة 10 يا سحر. يعني انت مش ملاحظة ان في old references, you use the old references. Brown 1994, Burns and Joyce 1997 والصفحة اللي بعديها مكارثي 1995 كوهن 1996. أنا إمتى يا سحر ألجأ لما يبقى مرجع قديم؟ ألجأ إمتى لمرجع قديم؟ برافو عليك. لما يبقى ده صاحب النظرية. If you are talking about, for example, Bloom's taxonomy, okay, I have to talk about his book 1956 لأن هو صاحب النظرية ومن حقه إني أطلب كتابه. لكن هنا أما نشوف براون وبيرنز اند جويس قالوا إيه؟ اقري لي كده السطرين اللي قالوهم. Yes. Speaking is an interactive process of constructing meaning. It involves producing, receiving, and processing information. طيب انت شايفه ان ايه تستاهل السطرين دول اني الجا لمرجعين من سنه 94 و 97؟ يعني يا ريت لو يعني ايه لو ما هياش اساس او حاجه مش موجوده اللي عندهم بلاش منهم. اوكي. On page 12 معايا صفحة؟ في أول الصفحة أنت واخدة من Thornberry page 5
وفي آخر الصفحة واخدة من Elsadat page 58. أنا مش عارفة صح. Is it a quotation? Or it's your own words? Is it a quotation or your own words? Your own words? So why did you mention the page number? وبعدين بص يا سحر، علي الريتم بتاعك يعني شويه، مش كل ما الدكتوره تسال هتقعدي انت تسكتي نص ساعه على ما تجاوب. يا سحر يعني ايه؟ انا لما اكتب quotation we have two main ways of writing the quotation. Okay? According to the APA, of course, it's not my words. If it is 40 words or more, أحط quotation in as one block, single spaced, and omit the quotation marks. If it is less than 40 words, I put the quotation marks. ما تبقاش single spaced. Okay? وفي الاثنين I have to mention the page number. If it is your own words, you may mention the page number. ممكن. It's not a must. If it is a quotation, you have to. But if it is your own words, you may mention the page number or you may not. Okay? On page 16, اقري لي كده تعريف الفلونسي في الأول خالص. تعريف الفلونسي. Fluency, which implies speaking smoothly and showing a logical pace of speech. No. The first line is defined as. أول حاجة تحت الفلونسي على طول صح. page 16. page 16. It's defined as the speaker's ability to speak fluently and accurately. طيب ايه يعني ده احنا عمالين نقول ده ناس كتيرة يعني ضربت بعض عشان دول يقولوا الفلونسي هي المهمة ودول يقولوا الاكيورسي هي المهمة وانت حكيتي حطيتيهم الاثنين في بعض يلا. لكن لما اعرف الفلونسي ما اقولش اكيورتلي دي حاجة ودي حاجة. هي فضة الاشتباك حطيتهم مع بعض. خليها appropriately وخلاص عشان تخرج من النقطة. يس. لا ما هي يعني فيما بعد اتكلمت كويس قوي يعني بس الصدر هي بس الكلمة دي تحت شرحتها. يس. في البيج 20 the importance of speaking skills. انت بتقولي in second paragraph speaker cannot produce effective and proper outcomes till they have been exposed to some specific linguistics competences such as grammar. Grammar يا سحر, is it a skill or a component? Some skills. Is it? Some skills. Some component. يعني نقدر نقول الجرامر كجرامر is a language component, like using it properly is a skill. Okay. Yes. On page 21. The first paragraph. يا ريت يا سهر لما اكتب باراجراف يعني ما يبقاش جمله او جملتين، دايما باراجراف ما ينفعش يبقى 2 sentence paragraph او 1 sentence paragraph. اوكي؟ فخلي بالك بس من النقطه دي. Page
23. Speaking problems in the classroom. انت هنا بتقولي many experts discussed speaking problems. One expert reported that, another expert illustrated that. ما ينفعش في كتاب البحث علمي اقول واحد قال والتاني رد عليه. لازم اقول مين اللي قال وفلان ده سنة كام. Everything you write should be documented يا صح. Okay? On page 29. Page 29 انت بتتكلمي على the strategies that enhance speaking, right? H, number H, انت بتقولي achievement strategies which include overgeneralization. مش عارفة هي overgeneralization it enhances speaking. هي يعني ايه overgeneralization يا صح؟ طبعا ده مش كلامها، ده كلام يعني دوغلاس وسباركس ولاتشر. بس يعني تاخد منه الايه الريليتد يعني. بعدين على فكره في السبيكنج يعني when they talk about speaking they talk about speaking as a speech يعني giving a speech things like that. It could be public speech, not our students speaking in foreign language. أيوة. في معظم الأحيان بتتذكر الفكرة دي. On page 33, جميل وانت بتتكلمي على السيميوليشنز بتقولي انها role plays and simulations have many advantages. فعلا have many advantages. بس يا ريت لو تقولي لنا ايه هي الادفانتجز. هو شيء جميل بس انت اختصرتيهم في واحده او في اثنين. يا ريت لو يعني ايه mention these advantages. Yes, elaborate. On page 41. 41 بعد ما اتكلمت عن previous studies. هو انا يا سحر بجيب ال previous studies ليه؟ بذكرها ليه؟ عشان في مشكلة في السبيكينج وهم عملوها دراسات كتبت كده باستخدام استراتيجيات. طيب كده هنا you have to write a commentary. You have to tell the reader in what way you benefit from the previous studies. استفدت منها في ايه؟ مش اني اكتب الرسائل وخلاص، لا. In what way you benefit from these studies? In what way they are related to yours or are different from yours? Okay? خلي يبقى في علاقة، الحاجة اللي تكتبيها وضحي استفدتي منها ازاي. Okay? Read chapter 3 on page 69. في شرحك للجدول يا صح في آخر سطرين أنت بتقولي the results show that the two groups were equal. ما أقدرش أقول were equal دي أبدا. ما ينفعش مهما كان there should be differences لازم. لكن اللي أقوله إيه؟ إن these differences are not statistically significant. وأنت دي قايلاها، أنت already قايلاها. أوكي؟ بس ما أقولش equal دي أبداً، مفيش حاجة equal. On page 70 أنت بتقولي في جزء الديزاين the treatment was carried out through 7 weeks. عملتي التجربة بتاعتك في 7 أسابيع، right?
But on page 78 you said 6 weeks. يعني أعتقد إنه خطأ يمكن في الطباعة بس إيه صلحي سواء كان 6 or 7. On page 72 في الجزء اللي هو السكورينج جميل إنك عملتي روبريك لازم. طيب الروبريك ده سحر طبعا there should be another writer who used the rubric. صح؟ فين؟ لازم you have to mention this. هو أكيد كان في another writer بس أنت يمكن نسيتي تضيفيه. أوكي؟ أي اختبار مادام open ended مادام ما هوش objective test. So there should be another writer. Again, علشان the reader knows that the results are accurate. وانت بتكتبي اهداف التجربه بتاعتك on 76 معايا 76 يا ريت اغير الفعل اللي هو learn new vocabulary. يعني كلمه learn دي من الافعال اللي بنقول عليها افعال واسعه ما بتتقاسش او ما ببقاش عارفه انا هقيس ايه بالظبط. هل انا بقصد pronounce the words, read them, write them. learn دي بقصد بيها ايه بالظبط؟ يتعلم ايه؟ يعني من الافعال دايما الواسعه اللي ما مش مستحب اني اكتب. دايما مع الفوكاب بنتكلم عن acquisition. عن speaking ايضا بنتكلم على performance الاداء. وعلى الريدنج الاداء وهكذا. انما هو he learns something in order to perform or acquire. صح جميل. والتريتمنت يا سحر ليه ما اديتهاش اسم يعني. Your treatment wasn't a teacher's guide. I think it's a teacher's guide. مش كده؟ طب ما تكتبي teacher's guide بدل ما اقول وصف التريتمنت الاهداف التريتمنت. التريتمنت put it in the form of something. هو احنا بس هنا كنا عاوزين نعرف منين ان هو مش برنامج. هو مش برنامج. يعني ممكن نقول teacher's guide. وهي البرودكت بتاع ده تبقى teacher's guide طبعا مش عامله خصوصا ان هي عامله سيشنز. On page 80 لا براحتك خالص. احنا مستمتعين ومناقشه هاديه وجميله والرساله رشيقه وما عندناش انا ما بحبش الرسائل اللي قد كده. احسن حاجه والله احسن. بعدين هتريحيني. الدكتوره بنفضل دايما بايه اللي بيجي لنا الضيف بنوجهه ويقول 90% من الكلام يعني. شوف الدكتور احمد ده ايه يبقى مبسوط. لا خلاص قربت تخلص. لا ده مبسوطين فعلا. الله يسعد حضرتك. يعني سعداء النهارده بتشريفكم بالزميله الجميله الاستاذه الدكتوره ناهد يعني. On page 80 يا صح. هي دي بس انا يعني I don't understand what you mean. Involving learners in non-task activities. يعني اللي اعرفه ان the activity should include something which the students will perform. طب ازاي تبقى non-task؟ زي ايه يعني كده؟ نورينا يعني نوري المحكمة. اللي هي النون تاسك. هي الأنشطة أو المهام الخارجية. اكسترا بقى. مش نون. هو انما هي لازم تبقى على التاسك. انت تاسك بيس. فلازم تبقى كلها تاسك. الشابتر 4 جميل. تفسير النتائج حلو فعلا يا سحر. انا دي من الحاجات اللي بركز عليها قوي تفسير النتائج. صحيح ده شغلك. يعني بتفسر النتائج كويس فعلا. يعني تفسير كان حلو فعلا.
answers يا سحر. يا ريت يعني you need to follow the APA manual. والله انا لسه الدكتوره معايا والله بجد صعب دي ده اللي بيتني يعني ده على طول حتى يعني ده انا هقول حاجه لاستاذنا الدكتور دلوقتي يشوف ايه هيزعل مني. انا زعلان من ايه؟ انا زعلان والله بجد. لا اصل ده مرجع استاذ الدكتور علي وتكتبيه كده انكمبليت مؤلفاتي يعني هديل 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 انا والدكتور علي الدكتور علي وانا طبعا كانت ماجستير فانا معلقه عليه. ايوه المرجع انكمبليت لا فيه الببلشر ولا الديت اوف بابليكيشن ولا البليس اوف بابليكيشن وفي مراجع مكتوبه كلها كابيتال لترز. خليكي دايما بي كونسيستنت فولو ذا اي بي اي وهتريحي نفسك. اوكي الادوات جميله عجبتني جدا شغل حلو قوي يا سحر. وبشكرك عليه بشكر طبعا لجنه الاشراف الرائعه اللي كان من حظي ان يبقى استاذنا الدكتور علي هو المشرف ده صراحه انت محظوظه حقيقي. وشغل طبعا دكتوره رحاب بشكرك يا دكتوره رحاب. بشكر كل الحضور والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. شكرا جزيلا استاذ الدكتوره الناهين. يعني يعلم الله اننا اي حد يعني بيكون ترقى او اخذ منصب او كده الانسان قد ايه بيبقى سعيد من داخله ان حد حقق حاجه ثانيه. ودي بنقولها حتى العميده بتاعتنا تلميذتنا فرحانين ازاي ان هي عميده وان شاء الله كمان تبقى رئيس الجامعه. تخصص يعني احنا كده بنغير على التخصص بتاعنا وبنبقى عاوزين. استاذه الدكتوره الحقيقه ناهد مشرفانا النهارده ومنورانا هي وسعاده الدكتور احمد. ويعني انا بس عاوز اقول كلمه عن سحر ان سحر الشغل الجميل اللي عجب يعني استاذه الدكتوره ناهد سحر تعليم اساسي. فهي تعبت جدا وتعبتني انا والدكتور رحاب جدا جدا جدا. كلمه اي بي اي دي حضرتك انا كتبتها مثلا 500 مره. يا بنت اعملي حاضر وهي زي ما انت شايفه كده هاديه لذيذه كده. ما هي كلمه حاضر بتريح. ايوه حاضر يا دكتور وخلاص. يعني بعض الحاجات طبعا اللي قالتها الدكتوره ناهد كلها هنعملها باذن الله. هي كلمه pupils وستودنتس هو زي ما الدكتوره فعلا نرجع تفضلي ده كان كلام السيمينار انه ما بنشوفش في الكتب العالميه حد خالص كاتب pupils. احنا مش هنبقى بدعا من الناس خلاص مشيناها ستودنتس انما هي كلمه واحده. وعلى فكره دلوقتي احنا ميعاد مسموح دلوقتي ما عادش ولا مجلس جامعه وكذا عاد مسموح ان الحاجات دي بنقول عليها ايه؟ تغييرات غير جوهريه. نغير كلمه بس ستودنتس الى كلمه pupils في العنوان وخلاص. فده كلام صحيح. احنا عندنا جرت العاده على الاساس الاحصاء عندنا في قسم علم النفس التربوي دايما بيقارنوا بين الاكسبيرمنتال جروب ونفسها بغض النظر عن بغض النظر عن الاكسبيرمنتال ديزاين. بالنسبه للسايتنج او الجيتد ريفرنسز احنا دايما بنقول للباحثين الكلام ده يا جماعه. يعني احنا دلوقتي في 2000 وكام؟ 2019 لما انت تبقى متاخر 10 سنين مفيش مشكله. يعني لغايه 2009 افضل بنجيب مراجع. انما لما بنجيب هي السبيكنج بالذات الدكتوره انا بحيي طبعا سحر على ان اللي بيشتغل على السبيكنج قليل جدا جدا جدا. يعني حضرتك من كل مثلا اكتر حاجه بيشتغل عليها الدكتوره ميرفت فوكابلر. طوب الارض بيشتغل على الفوكابلر. ريدنج كل الدنيا بيشتغل على الريدنج. انما لما بنيجي للرايتنج والسبيكنج بالذات ببقى سعيد جدا لما حد يجي يقول لي احنا هنعمل في السبيكنج. لان السبيكنج مهاره صعبه جدا وقياساتها صعبه وتصميماتها صعبه. فانا يعني مبسوط ان سحر قدرت هي بصراحه وظفت اقصى الطاقات عندها يعني
واحنا كمشرفين يعني ما بنطلبش من الباحث الا اقصى حاجه عنده، ما مش هنجيب بعد كده ايه. فهي مثلا كل الجهد يعني. طبعا زي ما تفضلت استاذ الدكتوره ناهد مفيش حاجه اسمها المجموعتين متساويتين ابدا، او ممكن متكافئتين في يعني زي اقول لك ايه الكفاءه في الزواج، حد يروح يتجوز يعني ياخد فيه كفاءه، يعني في كده يعني كل واحد مننا ياخد من توب، الاكاديمي ياخد اكاديمي والمش عارف ايه الريفي ياخد ريفي، بتريح فيما بعد. انما ما اجيش انا اجوز مثلا بنتي وبنتي استاذه دكتوره ولا حاجه، اتجوزها الواحد ما بيعرفش يقرا ويكتب صح؟ فالكفاءه في كل حاجه كويسه. فلما نعمل تكافؤ بين مجموعتين مش معناها ان المجموعتين دول متساويتين ابدا، ولا يستطيع احد على وجه الارض ان هو يجيب لي مجموعتين من 30 واحد و30 واحد متساويين، لان في حاجات كتيره جدا في المستوى الاجتماعي الاقتصادي، في المستوى العقلي، في مستوى الثبات الانفعالي، في فاكتورز نفسيه كبيره جدا ما حدش يقدر يضبطها. ولذلك احنا بنشوف على كده في التربيه وفي العلوم الانسانيه كلها بحوث شبه تجريبيه وليست تجريبيه. روبريكس كويس جدا. طبعا روبريك معروف، انا بتكلم بس عشان الباحثين قاعدين نعرفهم هم. بعمل الروبريك عشان اقيس البرودكتيف سكيل اللي هو سبيكينج اند رايتنج. بعض الناس على فكره بتخطئ في الكلام ده، كانت استاذه كتيره بتناقش مع الدكتور سيد عبدول والدكتوره اسماء وانا في دمياط، وكانت بنت بتشتغل على اللابين تقول لها فين الروبريك؟ البنت تقول لها دكتوره اصل دي مين؟ تقول لها هو ايه يعني؟ فالروبريك فعلا بيستخدم في المهارات اللي هي البرودكتيف، واما بنستخدم دايما بدل في قياسات ما اقيسش لوحدي خلاص الا اذا كان تيست، بس القياس هبص لحاجه واكتب انا اوبزرفيشن او روبريك او كده، لازم يكون في محكم تاني معايا واحنا الاثنين نحكم ونعمل طبعا انترريتر ريلايبيلتي. اعتقد بقى الاستاذه الدكتوره ميرفت يعني على وشك ان هي تقول ايه خلص بقى يا دكتور، فبقول لها ان انا خلصت. ونسعد بقى بالمناقشه الجميله بتاعت استاذتنا الجميله الاستاذه الدكتوره ميرفت. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاه والسلام على اشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. صدق الله العظيم. اولا اود ارحب بالاستاذه الدكتوره ناهد الأمين جامعه المنوفيه، وسعيده بهذا اللقاء لاول مره، واهلا بيكي في جامعه المنصوره وكليه التحدث. ثانيا اشكر هيئه الاشراف على دعوتي لمناقشه هذه الرساله، واخص بالشكر الاستاذ الدكتور علي قورة العالم الجليل فعلا الذي اعطى كل حياته للعلم والبحث العلمي. دكتور علي يعشق البحث العلمي، فجزاه الله كل خير واعطاه الصحه والعافيه. ولا يفوتني ان اشكر الدكتوره رحاب جوهر المشرفه على الرساله، الانسانه الجميله الرقيقه دايما تستقبلني بابتسامتها وانا جايه من القاهره، واتمنى لها كل تقدم وتعليق. اما الباحثه سحر، انا زعلت قوي يا سحر ان انا ما شرفتش عليك والله، لان هي جات لي وكنت كانت عايزاني اشرف عليها، بس كنت عندي باحثين كتير قوي، فانا اعتذرت، والحمد لله انا في مناقشتك النهارده وزعلت عشان الرساله جميله. اولا ويل ريتن ويل